روبورتاج حول لاحذيتي. هادم هنا اسمه pack الجدات. هذه جداتك تقول لها فيلا في شونزيليزي والله هذه تقول لك جيب لي هذه نمشي بها العشية. دي لها وحده تقول لك يا ودي دعوه الخير دنيا واخره، راه عظامي يوجعوا فيا وكرعيه وما طقتش نمشي في السوق، وتلبسهم مع هذا. ها. وكي تجي تشري عليك يقول لك يا ولدي احسب هذه 100 وهذيك عاود الخير. واش تفكرت؟ قول لي لا مش استاذ التربية الاسلامية كاينه ولا والو؟ تربيه اسلامية، غلاف اخضر. غلاف اخضر والدروس لازم يكونوا مكتوبين. ها. صباط. أستاذة التربية الإسلامية، simple، ما يجدي بالنظر ما والو. هذه أستاذة الفرنسي يقول لكم راها بالحمل وما راحش تجي غدوة، من ذاك يجيبوا لكم أستاذة مستخلفة ياك، تلبس هاد الصباط. ها تقرا في الجامعة مستخلفة dépannée يتلبس هاد style. ها وين هذا style nouveau mariée 2023، وحدة متزوجة جديدة ها واش تلبس. هذه بنتوفة كبيرة. وتخرج مع 9 راحت الصباح من شمبرتها. ايوا انا خطره كاع خويا تزوج منك فاهم، جاونا ضياف حصلنا قلنا له هاتنا البنتوفه تاع مرتك. توسد بها. توجدوا بها راهم ضياف، خير ما يرقدوا تاع الصالون، خير ما تاع الصالون هذه خير. من داك تجيكم واحد المراة ضيفه تقعد مع امك في الدار، ومن بعد العشية خلاص تلقاها مونطاج بعد ربه وبلقه، وبعد راها تسيق تقول لكم الدار راها مسخه يلاه نسيقوا. ها واش تلبس. الحاجة اللي تعجبك فيها تلقاها تعيط عليك نوض. وتلقاها تزقي عليك وتبدا خلاص تقول لامك زوجيه وراه كبر يا هاك تسيق بهذه. والله لازم الراعي الرسمي لوزارة الصحة والفرمليات في الجزائر. ها. شوف جميع وحده تلبس هذه تحسها هي مولات السبيطار. هي مولات السبيطار، وكي تدخل تقول لها الطبيبة معليش وتبدا دير لك هاك بالخاتم، تقول لك زعما ماهوش non هالطبيب. لا ال bloc الفلاني روح منا باش توريك الخاتم اللي هي مخطوبه. ال bloc لازم تروح من هيه radio oui merci. ها. سكانير. سبحان الله، هذه وحده بقاس نديروها بونيس بركة. هاك تشم في النيل وهاك تشمها. كبس انا بلقى انا بلقى. اللي قابل تكبيسها هذا كل ما تمشي تكبس، سما هذه الدعم شغل الداعمين تدعم ببليقه. هاك جماعة التكبيس، ها هذا وش يدير؟ هاك كبس كبس كبس.